شنها؟ شنها جديدة؟ انا ادري بيها يا رزاق، يا رزاق. ذاك يوم كتبت يا رزاق وحط جوا راسي حدور فلوسي. زين هسه هاي جديدة يا كاروبه. هذا ايش بيه؟ والله خل اشوفه شنو يا كاروبه. زين لا اكتب يا كاروبه شنو يجيني؟ كاروبه من اربع عزيز. والله يا الله صدق انت ما اضحك. وحق الله صدق كتبت كاروبه ورا 5 دقائق جاني خبر كلش حلو. زين هذا سيد معقول يكذب؟ لا ما يكذب، خلنا نجرب. جرب بالمرابط. يا كاروبه. يا كاروبه اليوم اكربك فيه. هلا حدوره. شوف هاي الورقة. ايه. لقيتها بمكان ما حد شايفه. لا صدق. والله اقرا اقرا فيه. قرأت انت؟ اقرأ. السلام عليكم يا ابني، اريد ان اخبرك شيئا. قم منا. لا. قم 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 قم. والله تستاهل شو اسوي بالقليل. السلام عليك يا ابني، أريد أن أخبرك بشيء مهم جدا. اذهب إلى الحديقة وابحث تحت الشجرة الثالثة، ستجد كنزا ثمينا جدا، وهذا الكنز سيغير حياتك للأفضل إن شاء الله. إذا لقيت شيء رمش له وأنا خابر. شلون هاي كربة؟ يا كروبة، افلت.